بابا، المشاهدين ديالنا عجبوهم النصائح اللي عطيتي ليهم وقالوا لك زيدهم مازال. مرحبا ولدي، طلق معايا ودنيك. ولكن قبل ما نبدا بغيت نوضح واحد القضية. حنا الهدف ديالنا هو ندوزو رسالة زوينة بطريقة ترفيهية للمشاهدين وماشي نطيحوا بشي واحد. صافي، كيف قلت لك، المراة ولدي تبعد على هذوك اللي سماو راسهم مؤثرات وهما مشتتات وكيعطيوها النصائح باش يخرجوا عليها، حيت حاسدينها على دفء الاسره. تكبر براجلها وما ديرش عليه الانا الاعلى، حيت راه نصها الثاني واب وليداتها، وتحترم راسها، تستر راسها وتلبس لباس محترم. بغات تعرى، تعرى في دارها لراجلها وتكون نقية وتعيش داكشي اللي قسم الله لوجه الله. والراجل ولدي يبعد على بنات الزنقة وما يخونش الثقة ديال مراته. ماشي هي يخليها في الدار ويخرج يخضر عينيه في الزنقه، راه مزوج. يتهلا في ديك بنت الناس اللي تاقات فيه وجات تبني معاه حياتها ويكبر بها بداك الشيء اللي قدروا الله، وما يغدرهاش وما يخونهاش ويبغي لها داك الشيء اللي كيبغي لختو. الراجل ماشي بالاسم، الراجل هو الافعال. وهذا الشيء ولدي شوية من بزاف، هذا الشيء اللي كاين. الا مازال بغيتوا النصائح قولوها ليا.